ناخذ قارب نعبر على ذيك الجهة. يلا يلا. لما والكروه ودفعنا على كل واحد درهم، حنعبر على السايد الثاني. هاي بر دبي، عبرنا من ديرة لبر دبي. باك السوق العربي بالعراق، الله ريحة البخور والبهارات. إن شاء الله بركة على المنتخب، فايزين بحال الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. من وين؟ مغربي. من سوريا. من سوريا، أهلا وسهلا. Japan. Japan. Yeah, what are you doing here? Oh, we are from Iraq. We are journalists. Hi. Wow. Wow. جاي سياحة؟ لا، أنا مقيم هون. مقيم هنا، أكيد سمعت بطولة أمم آسيا. صراحة مو متابع كثير يعني فيهم، بس ما كثير بهتم الموضوع هذا. What you about the Japan national team? I missed it. No way. Why? Why? I was at the Dubai Mall. Thank you, thank you. Arigato. دجاجته وردية مال الاحتياط مال برشلونة هذا. اي والله اروح عليك قبل. شنو برشلونة لو العراق؟ كل العراق، كل العراق. Where are you from? I'm from Pakistan. باكستان. Yeah. شلون عرفت اني من العراق؟ I like the song كل العراق. I every time listening كل العراق. Just repeat. I have in my mobile. Yeah. شنو اسمك؟ شنو اسمك؟ كلش حلو. محمد قاسم. This is my favorite song. Every time I'm listening this. Yeah. يلا غني وياه، غني وياه. كل العراق، كل العراق، كل العراق، كل العراق. That's it, that's it. You're welcome. إن شاء الله العراق يفوز بالبطولة. إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله لازم. Yeah, إن شاء الله. ننهي هاي الجولة ونستمر وياكم بجولات أخرى بين الأزقة والحارات وبين المولات ونشوف الناس، بس بصراحة أكثر الناس بعيدين عن أجواء البطولة. كريم هو وسيلة نقل مؤمنة ومضمونة لتنقلاتكم داخل العراق عن طريق تطبيق يربط الكابتن والزبون، وتقدرون تحملوه من App Store و Google Play.